الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صباح الفل والهنا والسعادة والياسمين على عيونكم. يا ريت لو انت أول مرة تشوفي قناتي يا ريت تشرفيني باشتراك ولايك حلو من إيدك الحلوة عشان الفيديو يرتفع بإذن الله. سامحوني اللي أنا عمالة أضحك، ابني كان عمال يعكسني من ورا الكاميرا. النهارده هعمل معاكم فيديو مهم جدا جدا بجد. يعني لو انت مش عندك غسالة اطباق هتستني عن غسالة الاطباق وهتعقمي الكوبايات المعالق الاطباق بتاعتك، مش هتحتاجي لغسالة اطباق. طبعا كلنا عارفين غسالة الاطباق بالمبلغ كبير، والمسحوق بتاعها طبعا غالي جدا جدا، اغلى من المسحوق الغسالات الاوتوماتيك. فالنهارده هقول لك طريقه حلوه جدا جدا ممتازه هتريحك جدا، هتخليكي تعقمي الكوبايات، هتخليكي تعقمي المعالق بتاعتك. ولو عندك ضيوف طبعا لازم لما يكون في ضيوف لازم المعالق دي تتعقم كويس جدا. ولو ما فيش ضيوف يعني على الاقل مرتين في الاسبوع تعملي نفس الطريقه اللي انا هقولك عليها دي. طريقه حلوه ومضمونه وممتازه في منتهى الجمال. هتخليكي لو انت عندك غساله اطباق يعني هتوفري وهتعملي زي ما انا هقولك بالظبط كده اهوت. يلا بينا نشوفه. احنا معانا بولتين ميه كبار بيغلوا اهو على البوتاجاز. يلا بينا نقرب الكاميرا كده ونشوف هنعمل ايه. حاجه معايا بولتين كبار استانلس او اي حاجه تحبي تغلي فيها ميه بالشكل دوت كده، وغليتهم كويس قوي على النار. معايا معلقتين ملح ليمون، معايا معلقتين كربوناتو. بيكربونات الصوديوم دي جميله جدا جدا، بتعقم بتنظف اي حاجه. معايا كوبايه خل كبيره، معايا نص كوبايه بريل. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. هنا هاجي ضايفه نص الكميه بتاعه، هضيف نص الكميه بتاعه ملح الليمون طبعا مع بيكربونات الصوديوم. نص الكميه هنا ونص الكميه هنا، طبعا بيحصل تفاعل بالشكل ده. انا هحط نص كوبايه الخل وهنا نص كوبايه الخل بالشكل ده. بصوا شايفين التفاعل عشان الطبق مطرحه بيكربونات الصوديوم. انا هنا اهوت هحط المعالق. سامحوني معلش بصور لنفسي. هنا بحط الكوبايات. طبعا الكوبايات بتاعتي مغسوله، بس مش مغسوله بقى التعقيم اللي هو هيديها لك نفس الميه المغليه مع البيكربونات مع الحاجات دي كلها. طبعا كلنا بنغسل الكوبايات وبنغسل المعالق والشوك والحاجات دي، بس مش هتديكي التعقيم اللي هو اللي بيبقى مطلوب. اهو نزلت بالكوبايات كلها والمجات بتاعتي، يعني الاستعمالات اللي انا بستعملها في المطبخيه. انا كده هصور لكم. انا كده نزلت بالحاجه بتاعتي اللي هي في المطبخيه، الكوبايات المعالق، يعني الحاجات دي كلها استعمالات اليوم، غير طبعا الحاجات اللي في النيش. حبيتي تطلعي الحاجات المركونه تعمليها نفس الطريقه دي، ما فيهاش اي مشكله. يلا بينا بقى ننزل بالاطباق في البوله الثانيه. يا رب استر كلها صيني. طبعا مش هنحط بقى اطباق مش نضيفه، لا، الاطباق احنا جايبينها من المطبخيه، بس احنا عايزين نزود النظافه ونزود التعقيم بتاعها. فانا هنزل بالاطباق بتاعتي. طبعا في اطباق اكتر من كده، بس انا يعني حبيتها اختصر لك اهو بالشكل ده. هنا بقى نص البريل بالشكل ده. هنحط بقى كوبايه البريل هنا كده، وهنسيبها لغايه ايدينا ما تتحمل اللي احنا ندعكها. هنسيبها لغايه الميه ما تبرد اهو بالشكل ده. انا مش هقدر احط ايدي فيها، بس كل ما في الامر انا محتاجه ان انا اعقم الاطباق بتاعتي والكوبايات والمعالق. هنعقمها طبعا حوالي نص ساعه لغايه الميه بتاعتها ما تبرد. طبعا الخل عنده كفاءه اللي هو بيقتل اي ميكروب اي جراثيم اي حاجه. الميه والصابون مش قادره اللي هي تقتل الميكروبات، لا. الميه السخنه مع الخل مع البيكربونات مع الملح الليمون هيعقم لي الاطباق جدا جدا، هيعقم لي الكوبايات. هيبردوا البولتين وهنرجع مع بعض بسرعه نشوف هنعمل ايه.
كده انا هبدا اطلع الكوبايات بتاعتي، طبعا من غير دعك ومن غير اي حاجه. الشاي النسكافيه القهوه بتعمل غمقان هنا اهو. انا ما دعكتهاش اهي بالشكل ده. لو انت عندك الكوبايات غامقه من هنا اعملي نفس الطريقه دي، هتطلع معاكي حلوه جدا جدا ونضيفه. طبعا مش محتاجه دعك. انا هطلع كل الكوبايات اهي بالشكل ده، كلها نضيفه جدا جدا ومتعقمه. انا مش هدعكها بليفه، انا كده يعني بزود التعقيم، بزود النظافه بتاعتها اللي انا بعقمها. فانا هطلع الكوبايات كلها نضيفه زي القشطه. في ساعات الكوبايات بتبقى غامقه من هنا، لا الطريقه دي حلوه قوي قوي، هتخليكي ما تحتاجيش لدعك. يعني انا هو مش هدعكهم بليفه، والكوبايات في منتهى النظافه. نفتح بقى الميه كده ونشطف كل ده، ونستلس بقى بيبرد. يعني ملح الليمون مع البيكربونات مع الخل مع البريل كل دوت نضف لي. طبعا الميه دي انا مش هرميها، انا هصبي بيها البانيو. شايفين الكوبايه يعني بتزيق. في ناس بتشتكي كتير قوي ان هي لما بتيجي تصب الكوبايات بتبقى مجلمطه معاها. يعني دي نصيحه، اللي انت تخلي للكوبايات ليفه وللمواعين ليفه، مش كله بليفه واحده. الستانلس بيبرق جدا بجد. الطريقه دي جميله جدا جدا، مش هتخليكي لو انت عندك غساله اطباق وجربتي الطريقه دي هتعجبك بجد. والكوبايات بتاعتنا بتبرق اهي وبتزيق من النظافه. انا عشان ما اطولش عليكم هصب الكوبايات، هشطف. هو شط الكوبايات بتبرق، شايفين لمعه الكوبايه بتلمع جدا جدا اهو بالشكل ده. بجد الطريقه دي جميله، جربيها. قومي كده نزلي الاطباق الكوبايات بتاعتك من المطبقيه واعملي نفس الطريقه دي، هتحسي ان الكوبايات لسه جايباها جديده. بجد والله طريقه في منتهى الجمال. طبعا الشاي بيغمق الكوبايات مهما كانت الكريستال بتاعها نضيف بتغمق، فالطريقه دي حلوه قوي قوي. انا عشان ما اطولش هنشطف وهنرجع تاني. يلا بينا بقى كده نبدا في الاطباق. نطلعها كده من الميه بتاعتها. طبعا الميه بردت خلاص زي ما قلت لك. الاطباق نضيفه، حطها في قلب الميه وهي نضيفه. ولو انت عندك عزومه، انا مش قادره اشيل الكوبايات الاطباق من كتر ما هي الصابون. فاهمين انتوا يعني، انتوا عارفين اقصد ايه. الصابون مخلي الكوبايات الاطباق بتتزحلق من ايدي. المهم لو انت عندك عزومه هتيجي برضو ماسكه الاطباق بتاعتك عاملاها نفس ما انا عملتها كده بالشكل ده. طبعا العزومه بتبقى لحوم او اسماك او يعني حاجات بتبقى فيها دهون، او فراخ. طبعا الفراخ بتبقى دهونها جامده جدا. الطبق عمال يزيق في ايدي، سامعين؟ بتبقى الدهون بتاعتها جامده. فالطريقه دي هتسهل لك كتير. يعني لو لميتي مثلا الكوبايات والمعالق حطيتيهم في بوله في ميه زي ما انا عملتها كده بالظبط، هتبصي تلاقي كل الدهنسه اللي فيها والدهون نزلت في قلب الميه دي. يبقى انت كده سهلتي على نفسك غسيل الاطباق. بالشكل ده عقمنا الكوبايات، عقمنا الاطباق، عقمنا المعالق بطريقه جميله وسهله ومش مكلفه. بصوا المعالق بتلمع جدا جدا اكنها لسه جديده. والكوبايات بصوا، شايفين الكوبايه والله ما دعكتهاش. طبعا مكان الشاي النسكافيه زي ما بقول لكم بيبقى مغمق الكوبايه من تحت. لا بصوا شايفين بتزيق جدا. والاطباق نفس الحكايه. طبعا الميه دي انا مش هرميها، انا هستعملها ادعك بيها الاحواض، ادعك بيها البانيو، مش هتترمى. احنا ما عندناش حاجه بنرميها. شايفين النظافه؟ شايفين كده بقى هتقدري تستغني عن غساله الاطباق.
لو انت نفسك في غسالة اطباق عشان التعقيم، لا عقمي بنفس الطريقة دي، هتعجبك جدا جدا. طريقة حلوة بجد، يعني انا على طول بعملها. طريقة مجربة هتعمليها وهتعجبك. قومي دلوقتي امسكي كوباياتك، اعمليها زي ما انا عملتها، امسكي الاطباق، امسكي المعالق، شايفين المعالق بتلمع جدا جدا. آه، يا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم واستفدتوا بيه. ما تنسينيش بقى في اللايك وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع ألف مليون سلام.